ليه الستات بتحب الراجل السابيو ساكشوال؟ ما سألتيش نفسك؟ زمان كانت البنت تحب الراجل الغني والأهل يختاروا لبنتهم العريس المتريش، بس دلوقتي كل ده اتغير وكل الخطط دي راحت. البنات بقت واعية وفاهمة، وكل واحدة من دول عندها شغلها وفلوسها وشقتها وعربيتها، من الآخر يعني مش محتاجة الراجل غني. دلوقتي بقت اختيارات البنات هو الراجل السابيو ساكشوال. ايه بقى هو السابيو ساكشوال ده؟ الكلمة دي معناها الراجل الذكي اللي بيعرف يتعامل ويعرف يفهم في العلاقات ولماح، وبيعرف يخاطب عقلك، وعنده أفكار وخطط وطموح، وكل حاجة في حياته بخطة مسبقة، ودماغه كبيرة ومتفتحة، ويعرف يقنعك ويتناقش معاكي بالعقل، ومستعد انه يغير وجهة نظره لو انت اقنعتيه. الراجل الواثق في نفسه وواثق فيك انت كمان، وبيحاول يخليكي ما نفسكيش في اي حاجة حتى لو حالته المادية على قده. الست الخايبة هي اللي بتدور على الراجل اللي معاه فلوس وبس. الفلوس مهمة بس مش في نفس أهمية الحنية والأمان والطموح. وعلى رأي المثل، يا واخد القرد على ماله بكرة يروح المال ويفضل القرد على حاله. واحنا مش احنا اللي بنقول، المثل هو بيتقال كده. تفتكروا بقى ليه الست اتغيرت وجهة نظرها وما بقتش عايزة زي زمان الراجل المتريش، وبقت عايزة دلوقتي الراجل المثقف الواعي الحنين اللي تعرف تتفاهم معاه؟ عشان دي بنات مش خايبة زيك يا خيبتك، لا، دي بنات ناصحة وواعية وكبرت واشتغلت واتعلمت وفهمت، وبقى عندها شخصية مستقلة زيها زي الراجل بالظبط ويمكن أحسن، وبقت فاهمة وعارفة إن الفلوس مش كل حاجة. الفلوس فعلا حاجة مهمة بس مش هي الأساس. ولأن البنات بقت واعية وعرفت ازاي تجيب فلوس وتعمل لنفسها اسم وكيان مستقل. طب بذمتك واحدة عندها كل ده، الاستقلال والأمان والفلوس، هتحتاج ليه راجل يتحكم فيها بفلوسه؟ الستات دلوقتي شروطهم في الجواز اختلفت تماما، بقى أهم حاجة عندهم راحتهم النفسية. بقت عايزة راجل يديها حب وحنان واحتواء، راجل تعرف تتفاهم معاه تناقشه ويناقشها، وكل ده مش هيبقى موجود غير في راجل ذكي ومثقف ولماح. سابيو ساكشوال دي مش حاجة عيب يا خيبتك، ده النموذج الجديد للزواج السعيد. اختاري بعقلك الاول بعدين حبيه بقلبك. خليكي عارفة كويس ان انتوا لازم تتلاقوا فكريا، والطلاق الفكر ده مش معناها ان انتوا ضد بعض بالدماغ، لا، فوقي معايا كده، لازم حياتكم تبقى متخططة، وده مش هينفع إلا براجل سابيو ساكشوال. وأنا بسنت النبراوي، تابعيني في خيبتك عشان نشوف خيبتي وخيبتك.